البشير دي الناس دي كلها منتظرة غلطي. فاللهم على كل حال، انا ارجع واقول المرة الالف وحقولها لكم كده، انا ما كنت اصلا عايز اغلط غلطه زي كده، وربي ما اعبد انا ما كنت اقدر اغلط غلطه زي كده. لكن تقولوا شنو؟ انا جيت وسلمت له بكل عفويه. تسلم يا نوبه. انا جيت وسلمت له بكل عفويه، اقسم بالله ما قصدي شيء، جلال ربي انا ما قصدي شيء. انا حطلع فيديو وحتكلم بالكلام ده. انا اول من جيت داخل البيت، ناس البيت قالوا لي شنو انت عملتيه ده؟ هم عارفين بعفويتي. لو لاحظتوا يعني زي الحضن اللي انا كنت حاضنة له زي الصغير اجي له حضن امه. انتوا لو ملاحظين الحاجة دي، انا ما عارفه اقول لكم شنو، لكن للناس اللي بتعرفني شخصيا انا بعتذر عن الحاجة دي عامه. بعتذر لكم الناس اللي بتعرفني شخصيا، اعتذار عام، اعتذار عام للفيديو اللي طلع مني انه انا ال live غلطانة انه انا فتحت ال live. بس ما عنده غلط في الموضوع. انا فتحت ال live، انا كان في امكاني اقول له بس انا فاتحة live. كلهم يغلط الا رب العالمين، وكلنا في الميديا دي غلطنا، كلنا في الميديا دي غلطنا. في اللي بيغلط وبيصلح، في اللي بيغلط ما بيعتذر. انا بعتذر لانه شنو؟ الاعتذار من الثقافه، وانا قدامكم دي قارية ومتعلمه وعارفه الصح وعارفه الغلط. والناس اللي ردمتني، اقسم بالله ولا حتى الردم بتاعكم اللي بتقولوا لي، تقولوا ما عندي اهل، تقولوا. انا اول ما الفيديو ده انا شفته كده، مجرد ما جيت رفعت فيديو نزلوا لي الصورة حقت انه انا حاضنة باسطه، انا ما فكرت في ردة فعلي، انا فكرت في ردة فعل الاخرين. انا قدام انا عندي اهل، كانوا شايفين اللي انا بعمل فيه. انا لما جيت وطلعت وقدمت محتوى على اساس انه المحتوى بتاعي ده، في ناس بتقرا دراما وتمثيل ده بتقرا لها بالسنوات، ممكن 5 سنة. بتضحكوا انتوا، انا ما قاعد اقول كلام هناي، ما قاعد اقول في نكتة انا. لا، انا ما حرام عليهم، بس حرام على الناس اللي كبشرت، لانه انا لما جيت وسلمت لباصه، باصة ده انسان ما غريب عليكم، صح؟ وسلمت له بكل عفويه، وانتوا الناس اللي لاقيه في نقطة ضعف ولقيتها، ابشركم ثاني ما هتتعاد. وانا ما زعلانة منكم عامة كده، ما زعلانة منكم صراحة عامه. اللي ردمني والما ردمني وعايزه معزتي، معزتكم في قلبي. ردمني والكبشرني كله زي ما انتم، بس عايزه معزتي انا في قلوبكم تكون يعني زي ما هي، فاهمين معي؟ يعني خاصة تحية خاصه. انا حارجع الرشا زي ما انا، وما انا ما انا ببكي لان انا غلطانه. انتوا عارفين شنو انا غلطانه؟ عارفين شنو الانسان لما يغلط يعتذر؟ دي حاجة من الرغوه، دي حاجة فايته فايته الرغوه، فاهمين؟ انسان يغلط ويعتذر دي حاجة سمحه. صلاح الدين، حاجة سمحه شديد. وانا زي ما قلت لكم تحية خاصة للذهابة، خليكم زي ما انتوا، اهلا بشوف زي ما انا صراحة. وبعد ما انا سلمت على كده وانتوا كنتوا حاضرين ال live وقعدنا وتونسنا، الموضوع انتهى. واما الكردافة حاجة ثانية، واما الناس اللي ردمتني برضه لكم حب، لانه انتوا هو بيقول لك اللي عايز ينصحك ينصحك في الخاص، ما بالردم. وفعلا انا في الميديا دي يعني لو قلت لكم انا ما اغلط يكون كذبت عليكم، ولم يغلط الا رب العالمين. انا بعتذر جدا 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 جدا. منك انت بشنو؟ اي انسان هنا جا وكبشرني انا ما زعلانة منك حبيبي، انا ما زعلانه، انا ما زعلانه. انا كون اني انا اطلع من ال نعم. على جنب كده لو سمحت. كون اني انا اطلع على جنب فين؟ سوداني. كون اني انا اطلع من الميديا دي لحد ما انا احصل المراحل دي كلها وما القى احتقادات وما القى احتقاد وما القى سلبيات وما القى الحاجات دي، فاذا معناه لا، الكلام مؤثر فيني. نظام الكلام ما مؤثر فيك، قال الكلام مؤثر فيني. الباسطة بياكل، انتوا شايفينه بياكل، انتوا شايفينه، شوفوه طوالي. دي وجهة نظركم انتوا. انا بخلي الميديا عشان زول، عشان انا من قبل بتكلم معاكم كلام طيب. الميديا دي انا لما اسي ما شاء الله ماشية على مليون ومفروض ما لقيت منها احتقاد وما لقيت منها ردم وما لقيت منها انه انا ما غلطت فيها، بكون انا هنا عندي نقص، في نقص في حاجه، صراحة في نقص في حاجه. تعالوا قول لي واحد مشهور في الميديا دي كلها ما غلط غلطه. تعالوا قول لي واحد في الميديا دي كلها ما غلط غلطه، بس قول لي كده. هسه انتوا ما انتوا مالكم مالي هوي مع منو ولا هنا؟ انتوا شو شايفين؟ اي شفتوا في عاكم بس كبشروا معي ذاته كبشروا. الناس دي كلها بتغلط ولم يغلط الا رب العالمين. بس انا ما غريبني شنو اطلع وارد واقول لكم انا ما اعمل الداير اعمله، ما غريبني اقول كده. انا اعمل الداير اعمله ودي حياتي وانا حره فيه، والتليفون تليفوني. انا ما غريبني اقول كده، ما غريبني اكفي ال live او ما غريبني كان ما اوجه لكم الكاميرا، بس اجيكم بكل احترام انا وهو. لكن لا غلطه ولم يغلط الا رب العالمين. غلطتي انا حندم عليها لما اموت يعني. والناس اللي جات ارسلت لي خاص، ارسلت لي انتوا اصلا مدارين ترند. تعالي اسالكم ترند حق عيد الحب. اللهم استمروا في الترند وبالتوفيق لكم كلكم، وللناس اللي كبشرتوني ما قصرتوا، وكما تدين تدان. انا صح غلطانه، لكن كما تدين تدان. شو شكلها؟ كده رايح. اللهم وشكرا كثيرا لكم عامة. ولا بيحترمني بحترمه، ما بيحترمني برضو راحته. انا ما داير اقول كلام فارغ.